ايغار هيك دينا واحد 10 سنين كان غير يعني تنغلف نداخل لي كوليكتيفيتي لوكال تخدم يعني كومان دايوث ليتود انادين في لي تيب نتغيوانين قلنا ندي ثمورتنا الجزائر كي نا با في لو جور دايور يا ثاوانت قلنا تفلاح تنتص لا يعيش شوف عندها ببري 4 يجارتي لسان الله يعني ستانو ربي مديا ثاغيوانت حاسم سعودي مثلا وتسقار ضرا وتسقار ضرا ثاغيوانت نيلت في زوزو ناضي ثاغيوانتي بعد ندي الصيف ناضي برج باجي مختار ناضي تندوف ناضي بشار ثاغيوانت ندار البيضاء ثاغيوانت نتحرش اقفو خاطر لا زون اندستريال لان ثغيوانين كنحافن مليح مليح وسانترا هات ولا نساد غات لو بون ديسونس لان ثغيوانين كزمان هذا عاشنت بنفس التمور تاعها صافي لا وميار هذا مقرحان يا ثغيوانين باش انا عاونت غيوانين كي كنحافن مليح وتنتعاون انا كان كي يسقولاش من العاده ما كنقال الى قاسنت ان سوكل ليغال جوريديك il peut يزمر لورسكو سي نيسيسير الخاطر الا قد يعاود جوستومون ذي بطويقين تغيوانين اكو ذو الصنف نتغيوانين يرتي قاد يخصن يرتي قاد ينحفن ماضي يرتي قاد يسان شوال تاكو قاد يسان وزمر انت تعاونون فيها نهضر مام في لا ميتواليزاسيون دي كاباسيتي جوستومون هكا دونك وكيد القانونات نضمن ما شاء دوك انكور اون فوا نقيم دون لو شيما يقلنا شحال يعني لي كوليكتيفيتي تيريتوريال ذي البلديه اكو ذي الولايه يكتب درس القانون هي قانون البلديه والولايه الحكومه تزمر تخلق تيغيوانين ستاتيو بارتيكولي والستاتيو بارتيكولي كين تايوانت ناربين هذا روح تشكي تاغيوان تاكين ثرفت ديمانيس نغا تصور تاغيوان تم نتساث امثياب وتقيمات الحقوق ايسونسيالمون يعني كواطاس تمثال يعني ناس دونس سي القانون تغيوان تاكد القانون الولايه دونك كرا كان لي ديسبوزيسيون ان ستاتيو بارتيكولير ايوا كان يسمح كتسعوا مثلا لي دوطاسيون اكثر صور الحكومه ايوا كان ترف ديما يهمو يعطيك الصحه ناغ اون بو بريفوار اوسي لا ميتواليزاسيون يا تيغيوانين اكس اناطاس اكس زمان ونكنك لي بي سي دي يعني اهلين ونقمون تغيوانين يعني وكان اديلي وفراق يصور دينا كي كل تغيوان تاع على حساب وين ثاني راح يدو كذا انكور اون فوا ليسبري يعني برباغي كاع تسقى تاعي وذا هو اللي القانون كحيش القانون سادات المال القانون الى كنقارن كوين خساره سيزي الى القانون الى روحنا القانون tout à fait وي كي نعطيت بارفوا يعني ونحوج غير سبيسياليست نقرا القانون كنفهم غير انت مسال هكا دونك وفانا ربي تشكي يعني الا وسنقذ اذا سنقذ يبنون ماشي يعطيك الصحه ودي قرار تصل الوقت اختار انت تمثال نظام تمثال في ثيمون بحريش نشرا ند بلي اسقاموا علي النشرا هذه اليوم السلوين سلوين تيدودا ولاش انغلف نشرا داخل واماكنك تسيلي زيكني وتم سلام دارني يعني ايمولا الشرع ولاش وين يزمرن اثني كس ناس اني يفضل اما كان يقول ثوراك سي ساكين غير ساكين لا كون الخدمينس كان نشط في تمثال بصح اون بليس بوين دنيا ولاش ديك سنه غلاف نشرا ولاش ديك البروكورور جينيرال اوبري لا كور سوبريم هكا دونك ما بغى ليكزيكوتيف ولاش يثماطين السي اس ام اي الكونسي سوبيريور لا ماجستراتور خاطر غاسك كان يلد ذاك ذاس الوين تيكدو ذا في بريزيدين هيش باي ربي ذاك الناس وين تيدو ذا يسعى الشوار نظام اهم يمكن يدير بريزيدي الكونسي دونك شحال تيكال هذه ديليغي ذي العاده قديمه اما البريزيدون اما سميس لا جوستيس نا لو بروميي بري الخليفه مزورو وخام عليه نشر ثورة سي الفيس بريزيدون سكي اون كاو يعني يعطيك الصحه مورياكين فاجدت هكا وهذه ديك السي مثلا يعني السانديكا لي ماجسترا يعني غورسينا كادو درض يقول يعني لي موفيبيليتي دو جوج هكا يحسن الخدمه اللي قداش يتريالا يعني الضغط في اللاس ارنو غورس ذاك يعني تستمطيون يعني دي هضرن يعني يقرصن يعني لانديبوندونس لا جوستيس يعني مثلا ذاك القاضي الى قاضي يطبق مثلا يعني بلا ما ينجد وبعضنا يون يعني اين سيد دان يدبون لي تريتي انترناسيونال هكا
اين لو فقط استثناء الجزائر بسمورا اللي جنا سما لي بومدان فين نظن الى القاضي الجزائري الى قاثنير الفعيل ذكي دي ثمورتنا وتسمن دوت دي قرنك يعطيك الصحه كي تنقط تجديد لخاطر زيك ما تسول بهذا كان تريتي انترناسيونال ذات القاضي ماشي يعني يقول القانون الجزائري والدارك القانون كاين تمور الجنس يعطيك الصحه دونك تلقى تنقط يعني تجديد يعني اسونسيال نقيم ديما تقول حريش النشراء اسقاموها من داو المجلس الدستوري كونسي كونستيتيسيونيل هذه توكس هذه يغال يعني وسقامو النظام قارناس اسقامو النشراء امن داو ذا شو الفرق يا راسل وذا شو الكلفه تيبدل يعني ما نغال سمين وريه مرا لا كورنا الكونساي وريه مرا كدنا اينيه من هي خاطر مدينه كورنا كونساي اسقامو كونساي يسعى يعني سدابلت ما يرى مدينه لا كور امزونا كن مثلا اكثر يعني هذا الشرع هذا الشرع هذا الصح هكا داير لا دوسرس في الكلافينس عاود ذي ثم غالي وسيموار الكلافينس فوالا سيرش في الكلافينس كاني تعمر هكا أربعة هنا عينو سلوين تيكدودا أربعة استثناء يعني تغرفتين لا بينا كذ السينا ماشا الجيل ديك سنت لكن يعني إلى قهني تختارن فاران كاع كارني كاع القامرة ثاكي ماشا مزيك داوين دو ديبوتي élire 2 députés et 2 sénateurs. Et là, le président du Sénat et le président du Parlement ادخارن قالن برا نسيت القمره ثاكي هكا اكد اربعه هذه دبوتين صغار يعني لي ماجسترا يعني تختارن غير لي ماجسترا جوج هكا وكذا كي يعمرن يعني خام شرايين امن داو لا كور كونستيتيسيونيل ومين كدنا تقول هذيك الشخص فسر يعني يعني لو كونترول بوستيريوري اللي نرى قبل الساعه اما تمولين يعني راي كونترول بوستيريوري كي كنفهم مس خلفانا خاطر زيك اسقامو امن داو ارما الا وين يروح لاغوس هذه يشتكي غاسيني القانون كي ثنو يدارا انه مقر السيزيني وكان يروح اما ذا سلوين تيدو اما البرلمان ثورا اسقامو نشرا من داو يعني خاصو لما عدل القوانين ازمار هذا يروح اثني حبس هكا سمو ازمار دينامزي في هذيك الحال تولد في هذا الحال خاص يعني يعدى القانون كي اسقامو نشرا من داو ازمار هذا يروح هذه كس القانون كي هكا نوع تفكير يعني لي تريتي انترناسيونال غير يعني في الدول الجزائر لا ديزيون هكا تفكير ينسى في كذا يزمد في راينس يعني في ان ارتيكل يعني اول داخل نتمناو ثقين في ديلا يعني وميار هذا مخلف هكا وكذا يا كل غارسين الروايات الدموس الوين تيكدو ذا ذي السواعين يعني نضيق اما ليتا دورجونس ليتا ديكسيبسيون دائما يعني تنتبني دي سرايس دي مسالاكي يوكن يعني الشغل تخدم دون الكادر دو لا ليغاليتي كلش ديال القانون غارسين الحكم اكد ذا السنقص يعني دي لا رويك سازي كلش الوين تيكدو ذا سي بور سا نقارن نكون سي ان ريجيم سيمي بريزيدونسيال خاطر تاش قال مازال نقيم ريجيم بريزيدونسياليست انت ما مقرض يعني على لا رياليتي سي ان ريجيم سيمي بريزيدونسيال خاطر ساكي يبضى يا سلوين تيدو مقارن الحكومه ثورا انا غلا فهم زون قارنا انا غلا فهم زون خاطر نتا يدي جمعنا كل خدمه ينغلا في كاع عمر الحكومه ما يلزم قرن الحكومه نتا يعني ماشي الوزير ماشي انا غلا فاميه نتا ضام قرن الحكومه نتا ليكزيكوتيف خاطر الا دوز تغلط في مسالتي اسلوين تيكدو ذا ماشي نتا ليكزيكوتيف اسلوين تيكدو ذا سلوي ايزيرين مره هكا ليكزيكوتيف يتمثلن رئيس الحكومه الانسان اللي تيكزيكوتين السياسه الحكومه ذو كوانير الانسان اللي يخدم القوانين تاكيتني البرلمان يخدم بوطي في اللسن هكذا تنقط يعني دي 3 دقائق بس خلف التوار تاع الساعه ونص الفخاره فيها كي تعدى ان شاء الله خاطر مازال ماشي مس خلفان تنقط يعني كسا نزل النظام تسقى تيموننت تفراني لاني خاطر كل ما ديرين تفراني دي تمورنا على الفوت سيغمي استقلت تمور الميكان الحكومه هذا سلويتي كذا يدي تسمين تسقى متاكين هذا هو الانديس الماء الفوتا كي قاعدان يقول لا يوث لاني انا لوتوريت ناسيونال انديبوندون دي زيليكسيون يعني تسقى متاكين ثيمون تفرانين اي وسلحون تفرانين تاكيد في كماس امكان ذي من دوت اما كنت تزرع ما كلي تسقى متاكين ذي يوث نتسوات ذي ثمور 18000
ولا غردوا على غرس ديسمبر سميح بس البروسيسوس الكتورال سلوين تيدو دان ديميسيوني موسيون عرفاني بدا يعني القديشين ذوك النار il fallait trouver bien sûr un moyen يوكنا دي نظام تفرانين سلوين تيدو 12 ديسمبر 2019 الى من دوياكين الى دوقلاق تسقاموت ثموننت يعني نسدو نتفرانين فوق رئيس مس شورفين ماشا ثورا افيك ليليكسيون اللي ضران لوتوريتي كي تاخذ منك كي وثان الحال يبود يوكنا سنفك يعني الساسه من داو هكا الساسه من داو وكنا ستورسين من داو تضغط الداد ديون لي زاكس تبراس نشلواي انتيك دودا مشاغل يعني تلقت كان ذي يعني يدخل في نيكاروت لكن ذي البروجي ياكين ند ذاكن تنظم القانون التفراني اما كندير لك مورا النظام في مورا تونس نعطي مورا النظام ثلول ذي السواث نظرة كذا سي القانون يعني تنتهي وحدث الساقي كتدو ديال القانون التفراني ما صعب ما جيت بوني ناد باللي كذي اللي وعاود انتم مولين القانون التفراني اللي تمور من بعد ما تعرف من دوتك اكزاكتومون هذه اللي عاود القانون التفراني يوكن هذه دون اكن دينا يعني دستوري ميلان يقبل توجدوا الريفيروندوم هكا وديك الساعه ادلس الشم اسقامو تاكين ثمون يعني الناس دون التفرانين وهذا ديالي والطوارين مشينا هذا تدون رزاف على خاطر لا ليكسبيريونس لي زيليكسيون 12 ديسمبر نبلا شك ديالي يعني ناس الشم 30 قاضين يعني تجدين هاي رصينا اكثر الخدمه يعني ساتيجيدنا اكثر وتيجي تاموننت في السودان ايضا نحكم تمور في الجزائر تنمير مس كريم خلفان يكشني ديون سي 18 عقال كاع عمر الناس قاموا كيون يدي كاع الناس نفار وعاود مولي من دوت نياك الساعه وقت قدره اك جراها دقيقه كان ناغو تصودرا اول تكران وكذا كادي سولينا كا وكذا دي تبعنا نوفينا وبسك اول انقارو شبار بين اهدينين ذاك اسمينا يدين وسفتينا في البروجي كي نتمنداوت يبود اكد ديال يون هذه فهم هذه سقسين هذه ولينا شي دي البروجي كي لي بروبوزيسيون كي ولكن تيوليس وليس هذه قناع هذه فهم مفهم انا هذه سقسين هذه نادين يوكن نسبع في موليونا كي نستغلرنا لاريو كمذانن لاريو ولا هذا سقامو كي كان يعني ثمولين كوني مصادين فرثاني فقد نوار سور بلون ديال كاغ مدنا كسعان توالنت هكا وفانا ربي تشكي غدا سناريو لاريو فينا انا نبنوا البنين في البنين رصاني ولكن دياس يعني البروجي كي يكمل لكن يدني غادي يسانفك يا لازيرين لكن يلا عند يلا يبغوا يلا هذه في مانيس من داوثاكين يشي نكون افيك ليكسكلوزيون وهذا ما كان. يعطيك الصحة مس خلفان تنمير سيمي يدار في العراض لنا نسلم ضعنا نملي اللي نوبة النظام نوبة تفاصيل النظام يعطيك الصحة تنمير ضعني يكون هو غادي يقيم إذا قيمنا كايدنا غادي نوبة كي بالدما غف وعاود نتمولي من داو تصنفار كي يدير سنة غار سمسلاي ومازال أديلي فلاس تدويلين النظام تنمير تربع تكنيك باستوديو مزورون تلفزيون الجزائر تنمير تيمانا ليدو ديال السكريبت ناغا ساكين وتنمير سي بوزيان سلاخ اللي سوفان هو بصام جاكم دينا الخير ارتميت ميفار